السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جديد وفيديو جديد بعد خسارة الزمالك المعتادة من المصري. معتادة لأن من أيام زمان بقى الزمالك ده بيخسر المصري، من أيام ما مسعد نور، إينو الكبير، الله توفاهم، برزكري الإيراني. كان في واحد إيراني مصري جايبه في الثمانينات، كان معلم الزمالك الأدب. المهم يعني خسر كالعادة بأداء هزيل ومستوى هزيل وحاجة متوقعة، مش مفاجأة. المهم رضا عبد العال اللي بحبه فيه قوي، الماتش يخلص يروح يقول لك المفروض كان يلاعب ده، وده اللي كان يبتدي هنا وده هنا. انت ليه ما بتطلعش قبل الماتش تقول مثلا ده المفروض يلعب هنا وده يلعب؟ ما هي سهله قوي ان انا اقعد اتفرج على الماتش وبعد ما الماتش يخلص اقول لك لا ده هو كان غلطان، ما المفروض ما يلعبش، وده الناحيه اليمين لا كانت الناحيه الشمال. يعني سهله جدا، يعني ما فيش اسهل من كده. فانت ما بتقدمش جديد في التحليل. معلش ثانيه واحده يا حبيبي. حاضر. بعد كده انت نقسك المدير الفني من هنا لهنا. يخسر تقول لك جوميز، يكسب يقول لك مش عارفين نشوف الماتشين في نفس الوقت. اصل ماتش ما تجيب يا اخويا تلفزيونين يا اخويا، مش عامل فيها محلل وبتفهم. التلفزيون هنا وتلفزيون اخوه هنا وتتفرج يا حبيبي على الماتشين يا حبيبي. هو غلطتهم ماتشات في اي حته في اوروبا بتاع الفرق الكبيره ساعات معظم الوقت بيلعبوا في نفس الوقت. ما تلاقي مانشستر سيتي بيلعب وارسنال في نفس الوقت، مفيش مشكله. انت اللي حمار، انت اللي مش عارف تجيب مبرر للفوز وتقول مبروك لما كسبوا، وبتستنى بس الهزيمه او التعادل وتقعد تذبح في المدير الفني زي ما بتقعد تعمل في الاهلي. والنهارده قاعد بتلمح على الاهلي لو الكره دي كانت اتحسبت مش عارف وانت ولا فاهم حاجه في البطيخ. والسلام عليكم ورحمه الله.